الو، على عيني. منو؟ هلا بيك. ايه تعال تعال بالمحل اني، بس دير بالك ترى ما يحتاج جوال. الله ربك. هلا احمد، وين صبك؟ بس افتح الباب بساعة بساعة بساعة. يلا اخويا. اخويا شو تريد؟ حفر، تدريج، تحديد، لحية، خياط، كل شيء عيني، كل شيء اريد. اخوي ترى دحق من هسه من تجوال وراح تكلفك. ما يخالف اخوي، قلت عدل راسك. ايه قبل 1500 عدل راسك. هسه تكبر علي لانه تجول.